غادي نبداو بكاس الكاف والمواجهه اللي غادي تجمع يوم الاحد مع 10 ديال الليل اولمبيك اسفي بالوداد الرياضي. اولمبيك اسفي في استضافه فريق الوداد الرياضي ان شاء الله يوم الاحد مع 10 ديال الليل. كيفاش كتشوفوا هذا المواجهه؟ فريق اولمبيك اسفي بتغيير طاقم تقني منذ 3 جولات في البطوله الاحترافيه، كانوا فيها 2 تعادلات وهزيمه. فريق الوداد الرياضي كان هزيمه افكتيفمون امام فريق الجيش الملكي، ولكن كان ماتش اكسبسيونيل. حنا بعدا لي زامورو دو بو فوتبول سي سكون ايم امام فريق اتحاد توارقه، والانتصار في لي ديرنيير مينوت اللي بينات شخصيه البطل عند فريق الوداد الرياضي هادشي اللي يمكن نقولوا. فكيفاش كتشوف هذا اللقاء هذا في ظل كذلك الاشاعات الكثيره حول مستقبل طاقم تقني ديال فريق الوداد الرياضي؟ غادي نبدا في نسالي سي دنيا. ماشي في مصلحه الوداد ان يكون هذا التشويش هذا وهذا اللغط كله على المدرب، لان بوغ لانستون بن هاشم متصدر بين قوسين البطوله، لان باقي ما داروش لي ميزاجور كاملين. الى على دوزيام بلاص فوالا دونك، ولكن على بعد نقطه واحده من فريق الرجاء الرياضي 3 ماتش اون روتار باش نعطيو الجمله كامله. فوالا داكشي علاش قلت بين قوسين، لان انا ما كنشوفش كيفاش يعني ممكن ان نتكلموا على مدرب الا كانت الظروف كلها كتقول بان النتائج ايجابيه، بغض النظر على المتمنيات ديال كل واحد فينا، لان كل واحد فينا كيفاش كيشوف الامور عنده واحد الزاويه ديال الرؤيه مختلفه تماما على الشخص الاخر. ولكن كما بغى يكون الحال فالتشويش على مسار الوداد في الموسم هذا خصوصا لان موسم استثنائي، الوداد عاد من بعيد لا بغينا نقولوا التشويش ماشي في محله ماشي في وقته، لان الوداد في واحد المرحله واحده اخرى، مرحله انتقاليه مقارنه مع داكشي اللي شفنا مؤخرا. على العموم الوداد غادي يناقش مقابله مهمه جدا مع الجار ديالو ان صح التعبير اولمبيك اسفي، اللي ليس افضل حالا من الوداد، لان شتان بين الوداد واسفي في هذا الموسم هذا على جميع المستويات. اللي بغى يتاكد يدير شي طليله على الترتيب ديال البطوله ويشوف المخاض اللي عاشوا اسفي في الاونه الاخيره، وان كان اسفي تاهل تاهل تاريخي لمسابقه افريقيه اللي ما عمره ما شارك فيها، وللجمهور ديال اسفي يلا اول مره كيكتشفها. دونك كنقول بان المقابله بغض النظر على داكشي اللي كيتقال بان على الورق الوداد افضل، ولكن كره القدم عوداتنا دائما اننا نتسناو ونشوفوا الصافره ديال البدايه ديال المقابله باش نشوفوا مدى الجاهزيه ديال الفريقين معا، وان كان نسبيا الوداد افضل لان الترسانه اولا البشريه ديال الوداد افضل، الوضعيه ديال الوداد افضل، التاريخ ديال الوداد افضل. كنتكلم على المسابقه الافريقيه باش حتى واحد ما يفهم كلامي غلط. زائد لا البالماريس كاين زعما زائد ان لي زونفي ماشي بحال زائد الاستقرار اللي عند الوداد افضل من الاستقرار اللي كاين في اسيا، وان كان وداد توا معني بواحد زوبعه في فنجان بغينا نقولوا على المدرب اللي باقي في بلاصتو واللي لحد الان نتائجه طيبه مع الوداد. واش هذه في مصلحه الوداد ان قبل من المقابله اللي هي مهمه ربع النهائي ديال الكاس كاف ان يكون بحال هاد الاشاعات اللي كيخرجوا، حقاش لحد الان لا شيء رسمي، والاسماء المتداوله انا ما بغيتش كاع نقولهم فهمتي، بقاش انا باغ ريسبي لونترينور كي طون بلاص ياك انا هذا رايي نهضر على راسي، باغ ريسبي لونترينور كي طون بلاص كي est en train de réaliser de bons résultats avec الوداد. شو ما نبقاو نذكروا اسماء ديال مدربين وحدين. فمانك دو ريسبي انا جو بارل هذا رايي، ابري جو سي با سكو فوز اون بونسي. شوف انا من حقي انني نكريتيكي واحد المدرب الا كان كيدير نتائج سلبيه ولا كان ما كيديرش داكشي اللي كنبغيو واللي الفرقه كتبان لينا غارقه، من حقي نكريتيكي، ولكن كيكون في الهو دو طابلو. دونك انا فاش غنجيب مدرب كنجيبوا لنا نتائج. تو با كريتيكي ميم طريقه الاداء. الا ما بلاتي انا شنو بغيت نشرح بهذه القضيه هذه، الاداء اللي كيلعبوا فريق الوداد الرياضي يقدر ما يعجبكش، يقدر انا جو دي بيان جو لو ليس او كونديسيونيل ياك، مي j'irai pas jusqu'à commencer à dire انا نبدا نذكر في اسماء ونقول بان راه الفرقه راه en négociation très avancée avec un entraîneur tel alors que le coach actuel du Wydad c'est Mohamed Amin Ben Hachem
واخا خليني نجاوبك دنيا. دابا الا كنت انا مدرب كنلعب كره جميله وكندير دو بو جيست وكذا وكنفرج وهذا ما كتربحش وفي الاخر كنخسر. واش غتصفق عليا؟ ما غتصفقش عليا. وعكس الصوره دابا انا كندير نتائج ما كنفرجكش. شنو بغيتيني ندير نتائج ولا نفرجك؟ خصك تختار. في الكره انا ما كنفرجوش. في الكره كنلعبوا باش نربحوا. ما كنهضرش عليه الفرجه بوحده. لا انا متفقه معك في هادشي. انا ملي كنطرح هذا التساؤل اش انت قلتي سميتو يمكن لي ننتقد المدرب ملي ما يكونوش لي بون ريزولتا. وانا كنقول لك ابعد يمكن لك تنتقد المدرب الا ما كانش عاجبك اللعب. قول الا كيدير ريزولتا ما غنتقدوش هادوني. لا تقدر تنتقد الاداء. لا ما ننتقدش. غادي تحلو ما غاديش دير تحليل. ولكن ما نديرش غتقول ما عجباتنيش هذه ما عجباتنيش هذه. هذا راه انتقاد زعما. لا صافي انتقاد البناء. غنقول وجهه النظر ديالي. لو انا بلاصتو غندير كذا. انا كمدرب كنتكلم كمدرب. لو انا مثلا بلاصه كريمو في هذه لا سيتوياسيون هذه كان خصني ندير كذا. انا لو مثلا في بلاصه كريمو في هذا الماتش هذا كنت نلعب هذا وما نلعبش هذا. هذا انتقاد ونبرر اختياراتي. هذا انتقاد بناء. هذا كاين كريمو كيربح. اشنو نطلب مني انا؟ خصني نصفق عليه. سيرتو لك انا من الجمهور العاشق للفرقه. انا غنمشي معاك بعد شي كاين بزاف اللي ما فهمش التغييرات ديال بن هاشم امام فريق اتحاد التوالقه في الدقيقه 28. انا كنقول برافو محمد امين بن هاشم. il a eu le courage de faire des changements. merci Krim. راه سي ان كوراج. وفي الاخر خدا الريزولتا. مي بيان سور. وملي خدا الريزولتا علاش المدرب ديال توتنهام نهار خرج الغارديان دو بوت بزاف قالوا لك برافو باسكو لو غارديان خرج من الماتش ابري سا بورد في لو بروميير بوت اي انسويت لو دوزيام بوت. ومن يديرها ديالنا حنايا نبداو نتيريو فيه. جوستومون دونك خص تكون عندنا ثقافه ديال الفرجه، ثقافه ديال نعرفوا نتفرجوا. لا ولكن بلاتي ولكن من حق الجمهور الا ما عجبوش شي حاجه ما يعجبنيش الاداء. شوف راه دابا حنا دابا بثلاثه بينا في قاعده وحده كل واحد فينا ورايه. راه هذا عادي جدا. اختلاف الراي لا يفسد للود قضيه. انا كنقول الا بن هاشم خرج جوج لعابه في 20 دقيقه الاولى وربح الماتش ديالو غنصفق عليه غنقول ليه تو ايو غيزون. ولكن الا خسر ديك الساعه غنناقش وغنقول ليه علاش خرجتيهم. كون ما خرجتيهمش كان ممكن ان تكون النتيجه افضل. ولكن ملي خرجهم وربح غنصفق عليه. بحال ملي كنديروا لي شونجمون في الماتش. اي لي جوار اللي دخلوا هما اللي داروا لا ديفيرونس. فوالا دونك هو كان شكون اللي ماركا؟ راه ماركا وليد الصبار وهالنوري ياك ومصداق. فوالا Je parle des 3 derniers buts. واحد فيهم راه تحسب ليه وسام بن يدر دخل تيتولي. راه تحسب ليه. مي سي سكو جي هذوك لي زاجوستومون اللي كيداروا او كور دو ماتش. باسكو بزاف اللي قال لك راه كاينه لا رياكسيون ديال لي جوار. ايفيكتيفمون يافي اوسي لا رياكسيون ديال لي جوار. فهمتي باش نكونوا صراحه يافي اوسي لا رياكسيون ديال لي جوار. تكون لا رياكسيون. مي سو كي اون في لا ديسيزيون في داك لو ماتش هما اللعابه اللي دخلهم في اونكور دو ماتش. دابا البديهيات لا تناقش. البديهيات لا تناقش. ملي كندخلوا للتيران خاص تكون اون رياكسيون ديالنا بغض النظر على المدرب شكون ولا الجمهور شكون. حنا اوني دي برو خصنا ندخلوا بور موي لو مايو. المدرب تا هو اللي دخل لعابه وبان لي بان سا مارش با ا مومون دوني خصو يدير اون رياكسيون. الا دار لا رياكسيون سي كو الي دون لو بان دونك راه هو مركز وكيشوف. ولا كان السيد مربع يدو كيتفرج وفرقشو كتاكل في العصا دونك اكو ساغي كاع يكون تما. وي داكشي علاش انا هاد القضيه ديال لي رومور اوتور ديال لو ستاف تكنيك ديال فريق الوداد الرياضي بغيت نهضر عليها باسكو انا بور موا لونترينور اكطويل ديال الوداد هو محمد امين بن هاشم اي باغ ريسبي ا لوي. جو سي با سكو t'en penses Clément. Je pense que tu as raison parce que moi je vois dans les réseaux sociaux arrêtons quand même, arrêtons de tirer sur un bonhomme. Arrêtons de tirer sur un entraîneur. Et pour le moment il est quoi? Et c'est quoi? C'est le classement de Wydad. Deuxième avec un point en retard du Raja et 3 matchs en retard Coupe de la CAF. C'est bon, ils sont là. Oui, en quart de finale. Eh ben ils sont tous là. Ils sont quart de finale, ils sont deuxième au premier. Bon, moi je dis pas que. Bon, en cas de victoire, les mises à jour, les premiers. Ils ont 3 matchs de retard. Ça va, je veux dire. Mais n'oublions pas s'il y avait واحد اخر بلا ما نبدا نقول لك شكون عاوتاني تقول لي هذه راه بدينا كاع ما نقولوا عليه والو. مي هذا كاين ديالنا امين بلاش ان جون talent qui vient de commencer et qui commence le boulot مع الوداد depuis un bout de moment. Il est là, on commence à lui au contraire. On doit au moins l'encourager et aller de l'avant. C'est vrai que dans le match ديال التوالقه c'est vrai il y a des gens ils peuvent كاع يهضروا باسكو هضروا داكشي داكور. لا باسكو en fait mais quand même le gars rectifie les choses. On peut se tromper. لا علاش الجمهور ديال الوداد تقلق باسكو يافي لو نو ماتش ديال الوداد فاس على الاصفار. بيان سور باسكو الفار جات قبل منا. هذا هو علاش. لا يافي كو لايصفار سور لو تيران. الوداد ما جاوش داك الشيء. دونك الجمهور تقلق من هذه القضيه دي باسكو راك عارف الحساسيه ديال ان كلاسيكو سي نورمال. Et en plus, ils ont enchaîné, et je vais le redire, la continuité de la deuxième, autant la première période, même Farid El Jish, le Malaki Kent,
équilibré, mais c'est équilibré, mais ça va. Le Wydad Kano, plus ou moins ça va. La deuxième période était catastrophique face à l'Aïsfa. Et il y avait une continuité de la deuxième période. Mais la première période, le match de Tchouerga. Et donc, le Jumhur تقلق. Oui. Ce qui est tout à fait normal parce que le Jumhur من حقه انه يتقلق اللي ما عجباتوش الفرقه ديالو. صافي هذه هرس كل شيء راه جابوا هذا داو هذا راه داروا الكونتاكت مع هذا اون فوا دي فوتو اون فوا دي ايماج اون فوا هذا بزاف. Alors moi je trouve que c'est vrai, on peut toujours dire à l'entraîneur comment on a joué. Comme tu as dit, في الماتش ديال تورقا لعبوا هكا خرج دي اللعابه. D'ailleurs je te dis franchement, il n'y a pas beaucoup qui le font. Hein, lui il est courageux de les faire sortir et c'est tout à fait normal. Il y en a qui n'étaient pas d'accord, mais là je dis non. Je dis pour une fois un entraîneur assume parce que c'est vrai que il y a صعيب اللعابه, je peux comprendre mais صعيب اللعابه. ولكن de mes sources, je sais que Ben Hachim il a parlé avec les joueurs qu'il a sorti. D'ailleurs on a vu la belle réaction aussi du président du Wydad Hicham Aïtmena juste après le match, juste après le coup d'envoi مشى عنق الدراري بجوج, que ça soit Bouchouari ou Billard. Billard, il faut rappeler que c'est un champion du monde U20. Bouchouari jusqu'à peu راه كان هو المطلب ديال الجمهور ديال فئه كبيره من الجمهور ديال فريق الوداد الرياضي انه يدخل هو تيتولير مكان مفيد. الى هذاك ماشي نحكموا عليه حتى هو. لا ولكن سي لي برومي ما خليهم راه باقي. هذاك الماتش ضد تشوارقه ما جاوش. لا انا بالنسبه لي واخا هشام خليفي كان كيقول لك لا بيار كان لاعب مزيان, انا بيار جاني ثقيل في ذاك الماتش. انا تبارل هذاك الماتش بوشواري الكره كانت كتلعب ليه في الدار. نمشي معاك بين اختي واخا ماشي غير هما اللي كانوا سيئين في الشوط الاول, مرات بزاف اللي كانوا سيئين على مستوى الاداء في ذاك الماتش. كضر على ذاك الماتش. C'est deux joueurs champions du monde ou pas champions du monde. Ils ont raté ce match. C'est pas pour ça qu'on va les brûler. Bien sûr. Au contraire. Bien sûr, je suis entièrement d'accord. La façon qu'ils sont partis sur le vestiaire, moi je suis pas d'accord. On doit rester. On doit rester. On est solidaires. Et tu dois bien le montrer. Mais ils sont revenus. C'est une bonne chose. Ils sont revenus. Bien sûr. Mais bien sûr, on va dire une erreur de jeunesse. Voilà, exactement. Mais la réalité, on ne fait pas. Mais moi je vous dis par deux matchs, mais il y a des matchs d'autres les gars. Bino, c'est à vous les joueurs. غادي يلعبوا ماتشات اخرين غادي يدخلوا غادي يديروا ماتشات اخرين غادي يربحوا. بس سي تو سا الفوتبول. اون بو راتي ان ماتش ديال الكره. واش حنا كنا انا جو سوي داكور افيك توا. مي لو شونجمون اللي دار سي امين سي كي لا في بيان باسكو هذوك اللي دخل حتى هما راه عطاو هما تقلقوا. سي فري moi je trouve la réaction de dire bah écoute اخويا امين حنا اللي خصنا نلعبوا. Eh ben ils ont fait le boulot. Qu'est-ce qu'on peut dire plus c'est ça الكره. لا je vais le redire راه شفنا هشام ايتمنا جا عنق اللعابه تكلم معاهم قال لهم regardez le résultat parce que c'est le plus important, c'est l'esprit d'équipe. حيت المصلحه ديال الفرقه كبر من بوشواري, كبر من بيار, كبر من كيك سوسوا. الوداد هذيك وداد اسم تاريخي, دونك الفرقه ما دايراش مدرب ديزاجوستمون برافو عليه. المهم من دغيا رجعنا على الماتش ديال تشوارقه واخا سو نيتي با لوبجيكتيف. اش نوتر اوبجيكتيف سي لو ماتش دو لوسيس فاس او وداد. لوسيس اللي رغم التغيير على مستوى الطاقم التقني ونسمعوا مزيان الجمله, رغم التغيير على مستوى الطاقم التقني الحاج الديكليك راه ما جاش. qu'on soit bien d'accord. C'est pas la peine de الحاج التكنيك اللي كانوا كيقلبوا عليه راه باقي ما كاينش هاد الساعه. Comment est-ce que vous voyez justement la prestation de l'OCS face au Wydad في هذا le match aller qui va se jouer à Safi inchallah. Bah Safi devant un public ديال الوداد وديال اسوي. C'est vrai que le Wydad il est en confiance. On peut dire qu'il est en confiance. Une équipe qui est en confiance. Il a le mental مزيان, عندهم لعبوا ماركاو dernièrement 4 buts, il faut le faire. C'est une équipe quand même radable le moral مزيان je pense. Asfi joue contre une équipe d'ailleurs championnat Asfi. Bon comme tu as dit changement, les changements il y a rien qui va bouger, rien qui a changé. Mais ça n'empêche pas quand même si tu es une match de coupe, ça peut changer, ça peut autre chose. C'est pas le championnat. Des fois tu le vois tout de suite, tu remarques c'est la Coupe d'Afrique, c'est match à dire. Alors moi je trouve que c'est un match qui va être c'est un match qui va avoir des buts, moi je pense, parce que c'est deux équipes qui jouent beaucoup l'offensive. T'as Asfi Tahia ou Khakok, et peut-être aussi pour Asfi, pourquoi pas faire un résultat aujourd'hui pour se rassurer. Mais Wydad rien ne raté. Et Wydad il veut, tu connais l'expérience aussi. L'expérience, il y a plein de choses qui sont là. Mais c'est un match quand même, à mon avis, qui est très ouvert, le jeu. Je parle du jeu, après parce qu'il y a un match retour.
الى الحد الجاي في كومبلكس سبورتيف محمد 5 à partir de 19h ان شاء الله. ça sera le deuxième jour de à العيد 19h parce que ان شاء الله. المهم الا كان العيد السبت راه سي الدوزيام جور ديال انت بغيتي انت العيد السبت ولا الحد؟ انا اخويا اللي بغاها سيدي ربي ان شاء الله ما عنديش اللي مشكل. بغيتي الويكاند ترتاح شويه. واش وي نقول مي لك سا فايت لو ماتش 19h الا كانش رمضان ياك 19h الا ما كانش رمضان لا هو الحد ما كاينش رمضان ان شاء الله. لا على الماتش الحد فهمتي رمضان ان شاء الله بحول الله تعالى اما غيسالي اما الجمعه عندنا العيد اما السبت بحول الله تعالى. نلعبوا كمان 19h سي بيان. وغادي تكون صافي غتكون ساليتي رمضان ان شاء الله ان شاء الله بحول الله تعالى. بون لي زامي مازال غادي نتوقفوا مع لا بوز بوب غير بسرعه نعطيو كيلكو ستاتيستيك. واخا هما دابا الميزه ديال هذا الماتش سي كو سو سون دو زيكيب دو لا بوطولا برو. بغينا ولا كرهنا لابد غادي نديروا الاسقاط من لا كوب دو لا كاف على لا بوطولا برو. تا الوداد كي هي لا ميور اتاك لا بوطولا راك ديبيتا 25 بيت ياك. ولكن اتونسيون الوداد سور لي ديرنيي ماتش راه تماركاو عليها 3 البيوت مع توارقه وتماركاو عليها 2 مع الجيش. صافي 5 البيوت اون 2 ماتش. سي با نورمال بوين ديفونسيفمون. ولكن سي اون فورس دو فراب devant. alors que l'OCS en بطولة برو تماركاو على 19 بيت. شحال 19 parmi les pires défenses ديال البطولة. c'est la